انت بيت مسدود طبعا عليك هكا، ال moral داكشي واحد يطلع، المشكل. تولي motivé جاي وتقدر تلبس مزيان فركس باش تطلع في داك البرج في l'ascenseur غتلاقى مع ناس زويونين، ماشي انت خدام في شي حومه مثلا في شي قنج وغادي تدخل ليها ناري عاوتاني غنجي ندير في البلاصة ونقلب حلابه تما حدايا كذا، وبرج اخويا وطلع وشوف اللعيبات وتبقى انت فايق مع 6 الصباح، motivation كتموتيفا فهمتي. اما ماشي قضية دابا هو بولكسوش، ماشي غير بولكسوت راه بزاف، راه ماشي غير بولكسوت راه بزاف، راه شي بوغرين، motivation. تا بوغرين صابر، بوغرين تا هو تيكور مع السكتيوي. حتى هو بوغرين درجه اقل. بوغرين صراحة كوير الا ما فرقت ولا ما لا، وان ولكن كان هاد العام تراجع شوية العام هذا مع الراجل. واحد المهم نجاوبك شي واحد السؤال تا هو باش ما نمشيوش ديك الساعة نهضروا في واحد النقطة. بالنسبة قلتي زعما شنو فكرنا عمر، شنو كنتي قلتي هاد الاخر؟ اللاعب الواقعي، اللعابه اللي techniquement مزيانين. الواقعي، اللاعب الكرة الواقعي تبدلات. دابا شنو؟ كرة تبدلات كما قلت لك، كرة ولات غير جري، ولات بحال الروبوتات، خصك تكون داير واحد الدور ديالك. الا مشيتي بعض المرات راه جزء من الثانية وشتت التركيز ديالك في واحد اللقطة، وما مشيتيش مثلا بريسيتي في واحد اللحظة، ولا مشيتيش وقفتي على واحد اللاعب في واحد اللحظة، يقدر تماركا لك بيت، يقدر يدير لك مجهود ديال الفرقة كامل. هذه اللي درتي دابا، اللي قلتي دابا طرات مؤخرا الارسنال، سميتو ايزي كان واقف بحال هكا، واحد اللقطة جزء من الثانية تبدل، كره تصوندرات الوايت مع يجي يدور لقى سبقو مشى ماركا، غير صافي، بدل يعني ال position ديالو وتماركا ديالو. يعني ضاع عليك المجهود ديال الفرقة كامل بسبب واحد اللقطة. واحد اللقطة. يعني انت المدرب ولا كيفضل داك اللاعب الواقعي اللي غيبقى مكونسونطري في الماتش على انه لاعب مهاري، حيت الكره تبدلات، ما بقاش ديك الكره رونالدينيو روبينيو ولا كيشد الكره كيدري اللاعب المهاري انقارضوا. يعني دابا مثلا كاين في العالم كامل يلاه كاين يامال، وشحال هادي كان تقريباً. تلقى بزاف من يامال. دوكو شوية، فينيسيوس شوية، فهمتي؟ دوكو هاد راه واخا راه دوكو كما قلت لك راه ماشي agressif على ليبو، هو مهاري ولكن ماشي ديك مهاري، المهارة كنهضروا على المهاري، ماشي كنهضروا ديك المهارة ديال يمين يامال، فهمتيني؟ تيقصد الشبكة. تيقصد، انت فهمتيني. ولا فهم، يعني هادشي علاش الناس دابا ولات كتفرج في كورة، كيفاش نقولوا دابا الكره الذهبية ولات كتعطى لواحد الناس، يعني بواحد المعايير، واحد الاحصائيات، داكشي كله تبدل. شحال هادي راه كنتي كيبان لك راه هو راه رونالدينيو واعر، رونالدو راه احسن واعر، لاعب في العالم. رونالدو. باين. فهمتي، راه هو واعر. ماشي دابا لا حكا رودري دا تشامبيونز ليغ، دا البريمير ليغ. خويا راه الكره ماشي كره لعبه جماعية، ولكن الجائزة راه فردية، راه اللاعب اللي كيمتعني وكتفرج فيه هو اللي خصو ياخذ ديك الكره الذهبية ولا ديك الجائزة الفردية. جورج ويا دا الكره الذهبية، ما دا حتى شي لقب، ما دا حتى شي حاجة، ما خداش حتى لقب هداف الدوري الفرنسي. غير كان لعاب كذا هادي صافي وخداها جورج ويا. وداك العام كانت الميلان مديه الثلاثية ولا ما عرف، كانت الميلان زعما مديه تشامبيونز ليغ ومع ميلان التاريخية ديال رود خوليت و فان باستين. يعني انت شحال هاديك كنتي كتخلص ال ticket باش كتفرج في واحد اللعاب مهاري، كتستمتع، كيدير لك شي لقطة، شي اكسيون، شي لعيب، فهمتي. دابا ما بقاش داك الشيء، فهمتي. هادشي علاش دابا ولاو المدربين كيفضلوا اللاعب اللي كيكون tactique بحال الروبو، كتجي كتدخل انت خصك دير واحد الدور فلان فلاني، ما خصكش دير الدور فلان فلاني، صافي هادشي اللي كاين. فاهمو بصح. المهم دابا الدراري قيمة الماتش المدرب جاو تبدلات أصلاً. المدرب شحال هادي كان بحال تنقولوا نجم درجة ثانية، كان اللاعب هو النجم، هو السوبر ستار. دابا لا، دابا المدرب ولا نجم، المدرب ولا أهم قطعة في الفريق. هو تقريباً، يعني ما كانش عندك مدرب مزيان اللي غيجيري ال vestiaire وغيجيري اللعابة ديالو، راه ما غاديش يزيد قدام. لا، شحال هادي كان كتلقى الفريق النجم هو اللعاب، فهمتيني؟ كتلقى اللعابة، دوك اللعابة ديال الفريق هما الأولين بالنسبة للإدارة. دابا لا، دابا المدرب راه القطعة رقم واحد في الفريق. المدرب. باش كنت تقول اسماعيل؟ نقول لكم دابا ندوزو زعما الماتش الجاي وقتاش غادي يكون ديال قبل ما ندوزو الماتش الجاي بغيت نسولكم هاد الدراري واحد. واه يا الصينية دوك اللي ولفوك بس يوسف كان حابسها، كانت واحلة ليه هنايا هاد الأغنية هادي. راه كنت حابس ال record، كاع ما كنتش كنريكوردي. واه يا الصينية هادشي كامل اللي درنا على المنتخب كنتي حابسو. غير واحد la partie من مشات لي connexion عاد تبلوكا ال PC. تحية لك، كتمشي بعيد اخي يوسف. كاين. دابا راه إن شاء الله إلا كنريكورد قلتها. ماشي مشكل. وقلت شنو قلت بانني واقيلا ما كنريكوردش بلاصة بلا ما نعاود نرجع نشوف، خليها. ما بغيتيش تصدم. بغيتيش تصدم. ما نرجعش. انا كلشي 10 دقائق اللي ما ريكورديتش. ملي كطيح لك التليفون كتقول يا ربي عدم الطايو. هادشي اللي كنت هي ال série صافي خليها. المهم دابا الماتش ديال وقتاش ديال المنتخب مع الامارات؟ نهار الاثنين. نهار الاثنين. نهار الاثنين ماش. وال finale نهار الخميس باش تعرفوا الدراري، 3 ايام بين ال finale وكذا. نهار الاثنين ال demi-finale. معاش غيكون ماتش؟ الاثنين غيكون 3:30 واقيلا غالبا. 3:30 صافي مزيان. حيت كاين الماتش الاخر مع 6:30. يعني حنا 3:30 عندنا سيدي. تنقول صراحة الله، انا تنقول باللي الامارات في المتناول. لا تحط. لا انا عندي هنا في SofaScore ما باقي ما حطوش. 3:30 ماتش مع 3:30 معايا الدراري نتوما في ال plan. انا قلت لكم انا جبري الامارات كتبان لي في المتناول. الامارات هو خوتي كنا صراحة انا كنت باغي الجزائر، ما كذبوش على الله، انا كنت باغي الجزائر. انا كنت باغي الجزائر ماتش قاصح فهمتيني، بغينا نربحوهم حيت كانوا ربحونا في الدور اللي فاتت، ولكن ماشي حيت بغينا نربحوهم، لا حيت الماتش غيكون فيه واحد الندية وتكون فيه الحماس. ديما ملي كتلاقاو هاد الشمال الافريقي بيناتهم كتشبك فهمتي، ديما ماتش دابا غتشبك ترولات بيناتنا نيت ربحتنا الامارات. دابا غادي نلاحظوا ان الجزائري عرفتي قبيلة هذوك اللقطات فاش كيدوزوا الكاميرا كيبانوا الجزائريين مدمرين يا صاحبي. عرفتي فاش كتكون صاحبي غادي انت favori وكتقصى صعيبة بزاف. بحال كيوقع عندنا حنايا، بحال كيوقع عندنا حنايا، بحال وقعتنا في جنوب افريقيا. عرفتي كتصدم واحد الصدمة خايبة. مازال ملي كتمشي انت underrated فهمتيني، ما حتى واحد ما مسوق لك راه هانيه. اخ اخويا والله الا ضد فرنسا بقى فينا الحال. بغينا نمشيو لل finale. قال ابو تريكه، عقلتي ابو تريكه داك التصريح اللي كاع عقلتي شنو قال لي؟ لا قال لي وصلنا عرفتي من مرسل الماتش باقي عاقل عليها بز. قال لي وصلنا الحالة خلانا المنتخب المغربي ناس بتعيط وهي تشوف منتخب مقصي في نصف نهائي كاس العالم ضد فرنسا. قال لي راه افتخار هذا، قال لي راه الناس بتعيط، قال لي كتبكي فهمتي. Normal خصك تكون. لا وداك الماتش كانت فيه الشمس. شنو كان فيه الشمس اخي يوسف؟ هو انك اكثر من نص الفرقة تبليسات اصاحبي، ولعبنا كره والتبليسات الفرقة فهمتيني. كان عرفتي شي لعابه كيجروا في رجليهم ومعاك فهمتيني. كان عاقل، كان مرابط صاب، كان سيس، كان مزراوي، كان زياش، كان فرقه كاملة فهمتيني، كاملة التبليسات مع كانوا عطاو واحد الجهد وكذا. هذا هو غنعاودوها ان شاء الله. هذا الشيء دابا المرة الجاية في هاد ال Coupe d'Afrique يحاول تكيسر اللعابه من ال départ وطلع ليه الساعة demi-finale واجد. راه المنتخبات الكبار ما كتلقاش عندهم هذا المشكل. كاس العالم داك كاس العالم ما كاين ما تكيس اللعابه اللي عندك. لا تلعب مع بلجيكا وكرواتيا وبرتغال وغتكيس. اش تكيس دابا؟ خليني دابا انا كنقول لك دابا انت دابا وليتي كبير، دابا انت الساعة كنتي صغير شي شوية، دابا راك غادي وكتكبر فهمتي. دابا غادي وكتكبر انت. راه المنتخبات الكبار لاحظتي ارجنتين وفرنسا وهكا ما كانش عندهم مشكل الاصابات وكاملين وصلوا مزيان. يا كامل حتى واحد ما تبليس عليهم حتى شي لعاب. يعني تا البرتغال فاش جلسات رونالدو راه جلساتو المدرب بغا يجلسو، بغا يدخل بلاصتو داك راموس ديال العيان. داكشي علاش هو اختياريا، يعني هما ال condition physique ديالهم احسن منا، هما لاعبين في haut niveau كيتهلاو في راسهم. وهذا الشيء رسالة للعابه بانك الا بغيتي تكون شي حاجة في المستقبل وتكون شي لاعب واعر خصك تهلا في راسك بدنيا. هذا الشيء اللي كاين، حيت الارجنتين شي فرنسا كلهم وصلوا جاهزين بدنيا مزيان. حنا وقعنا هذا المشكل. واش الاعداد البدني كان عيان، المهم بزاف د الحوايج، وزائد حتى طريقه اللعب اللي لعبنا بها حتى ساهمت في هادشي، ولكن ماشي مشكل هانيه. المهم وصلتي في الاخر وكملتي هادشي اللي كاين. المهم خوتي انا راه بديت تنقمع وقيلا بغينا نهضروا باش نهضروا الماتش الجاي. خوتي نقرب اخوتي ونهضروا عليه. عشان الحد انا نسال لي ال charge سميتو ال kit وقربت ثلاث charge التليفون. يلاه خوتي خليك. الدراري واحد الحاجة، الدراري حاولوا تحطوا هادشي هذا في أقرب وقت. بلاتي، فاش غنحط بعدا انايا هادشي يا اسماعيل؟ واش عطية داك la chaîne، ال chaîne عطية ديالي؟ غا حط عندك وحط عندي، عطا الله ال contenu، غا حط. نحط صافي فيما غا حط. حطيتها. غا حط. شوف، ندير واحد ال plan، حط انت فيديو عندك وفيديو عندي، ونشوف انت شحال غيضرب عندك وشوف شحال غيضرب عندي، باش نعرفوا واش عندي المشكل انا ولا عادي. ياك صافي، نجرب نحط شي chaîne وندير شي ندير هو chaîne. ال plan، جرب هذيك اللي عندك، هذاك الشيء اللي عندك. هادي النيت ندير فيها. هادي. حصريا.